السلام عليكم صحاباتي الغزالات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، اموركم هانيه؟ مبروك عواشركم. الله يدخل علينا اختي هاد شعبان بالصحة والسلامة وبالرزق وراحة البال والصحة والتيسير وكل ما كنتمناوه يا ربي، والله يوصلنا رمضان ان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين. ايوا اختي اليوم جيتكم اختي بفيديو في اختي شوية من نهار الاربع وبزاف من نهار الخميس. ايوا اختي قبل ما نبداو la vidéo ديالنا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ايوا اختي شوفوا، اليوم كنت غنشارك معكم في اختي روتين. ايوا اختي ما كتبش، المهم اختي جاتني واحد التعيطه اختي على غفلة وخرجت، وكنت البنات صايمه وخاصني ندير الفطور. ايوا صافي، المهم بقات اختكم كتخمم وصافي، قلت صافي غادا نديباني هكا نيا بشي حاجة، ولكن الحمد لله ديباناتني بنتي بعدا. صافي المهم قلت ليها، قالت لي ماما انا ندير لك الفطور، قلت لها ما غاداش تعرفي. المهم انا كندوي دابا على نعمه، ما كندويش على اختي الكبيرة حيت اصلا ما كايناش اختي الكبيرة. قلت لها ما غاداش تعرفي ديري الفطور، خفت عليها من البوطه وما كايناش معاها. صافي اقترحت عليها اقتراحات، طلعت شنو غتجيبي غير المخمار داك الصغير، غديري هكا نيا واحد الحشوه باردة، يعني غير البيض مسلوق ومع شوية ديال الكاشير مع الذرة مع الطون مع الخس خيزو محكوك، خلطي داكشي بالمايونيز وعمري بيه دوك المخيميرات. لا صافي وديري بريريد ديال اتاي وصافي. قلت لها ديري الكفتة في الكوكوط، يعني الكفتة في الكوكوط غتقرد غير بصله ومطيشه، غدير لها شوية الزيت شوية الملحة. المهم هادو هما اقتراحات اختي اللي اقترحت عليها، داكشي ساهل. وعرفتوا شنو ودن عليا البنات المغرب وانا في الطاكسي. ايوا المهم خرجت اختي قضيت داك الغرض وصافي، ودزت هكا الجوطيه، خديت واحد البوندا وفيلي. المهم ملي دخلت على قبلهم الجوطيه خديتهم من النور حيت ما بقاوش عندها، كانت عندهم الحفلة البنات نهار الخميس. صافي وبان ليا داك ال cape كان طالباني عليه نعمه. ايوا اختي لقيته قدامي خديته ليها. صراحة البنات رخيص وسخون البنات، زوين زوين. صافي صراحة درتو نهار الخميس، خرجت بيه البنات نهار الجمعة، خرجت بيه زوين بصراحة. ايوا صافي اختي هادو هما المخيميرات اختي اللي دارت عمرات، وطحنا تما البنات العصير ديال l'avocat parisienne اختي تا هوانيه. ايوا صافي المخيميرات اختي جاو زوينين. وهنا اختي وريتكم الروينه اللي لقيت دايرة في الكوزينة. ايوا اش غنقول لكم الروينه صافي. المهم حنا ماشي اختي ديما غنصوروا لكم الكوزينة مقادرات، حنا اختي كتكون عندنا الروينه. ايوا هذه اختي هي الكوكوط لقيتها اختي مازال كطيب، ولكن صافي هنا راه كانت اختي وجدات. فرشات لها هكا شوية ديال البصله ومطيشه والكفته البنات جابتها معطره، ولكن صراحة البنات جات زوينة البنات. المهم الكفتة معطره اختي دايرين فيها التحميره بزاف، عرفتي كتبان حمراء، ولكن في الاصل كتبان حمراء، شتي زعما التليفون اللي محمر في الاصل هي البنات حمراء، يعني دايرين فيها التحميره بزاف. المهم ماشي شي حاجة بحال ديال شي حاجة بحال ديال الدار، بحال كان هي البنات كديري على ايدك، يعني كتعرفي ديري قياسك، ولكن صراحة دايرين فيها واحد العطريه بنينه صراحة. المهم الكفتة جات بنينه بنات. ايوا صافي المهم اختي كان هذا هو الفطير اختي ديال نهار الاربع. ايوا صافي المهم جبت معايا البنات داك الشيء اللي خاصني على حساب قلت لكم. نور عندها الحفلة نهار الخميس، قلت هكا نيا غادا نصايب ليها شي حلوة ديال la crème. ايوا صافي المهم هنا غادا نشارك معكم اختي التقضيه. هنا اختي تا جمعت الكوزينة وفطرت اختي وريحت واستراحت وخرجت اختي تقديت شي حوايج، وعاد جيت هنايا اختي كنصور لكم هنا راه الليل البنات. صافي هنا خديت لها اختي هاد الفيليلات ب 8 دراهم، وديك البوندا اختي راه نقول لكم خديتها ب 20 درهم، ولا ما اختي 23 درهم. البوندات اختي غاليين اختي بزاف. صافي وخديت هذوك الباينطات الاخرين دوك دايرين اختي 6 دراهم. وهاد ال cape هذا البنات فن البنات زوين، عاد تشوف سخيخن. قلت لكم خرجت به انا اليوم الجمعة، خرجت به والله الا عرفتي البنات سخون وداير 30 درهم. هذا بالنسبة للبنيات حيت ما فيهمش العرض بزاف، وما ديال العيالات كيكونوا عراض، هادو كيكونوا زايدين شوية في الثمن. صافي خديت لها هاد التقيشرات هادو ب 10 دراهم. وهنا جبت معايا البنات هاد الفرونكواز هذا الاحمر، وجبت داك التوت الكحل. هادو البنات دايرين تما اختي 10 دراهم البواطه، ولكن باقيين جداد، يعني واخا باتوا داكشي بقاو هما باقيين صراحة جداد. المهم دايرين 10 دراهم هادو. الشمع اختي على ود باش نزين الحلوة، حيت صراحة التزيين اختي تالف ليا، ما عرفتش غندير في التزيين. بالنسبة لهذا هو لالا البنات جبت اختي غير احتياط، حيت جبت البنات سميتو جبت موس شوكولا، وهذه احتياط حيت كنت ناوية اختي نصايبها بالليل وخفت ما تعود تقدني الكريمة ولا شي حاجة. جبت تما البنات اللوز concassé، وجبت تما البنات ال feuilletine. صافي جبت 10 دراهم 10 دراهم، قلت يبقى عندي هكا نبقى نزين به هكا الكيك ولا شي حاجة، المهم يبقى عندي. ايوا صافي هنا البنات جبت معايا واحد 20 درهم هاد الشكلاط tablette. هذا اللي كتكون حبته كبيرة، هذا ديال la marque ماكاو. جبت البنات 20 درهم. صراحة كنت بغيت نجيب chocolat au lait ولكن ما لقيتهاش عنده، قال لي عاد سالات ليا. ايوا صافي جبت غير هاد الشكلاط هذا الكبير هو اللي جبت، قلت لكم على ود باش نصايب اختي الحليوه. وهنا ضروري ما غادا ناخذ هاد الكريطنات الصفرين، كنت بغيت كبر منهم شوية لكن تما لقيتهم ما بقاوش، بقاو غير هاد الصغار هادو. صافي خديت كريطينه. عرفتي شنو البنات، الزحام يا اختي عند العطار، كلشي كتقدى اختي في تقضيه العواشر. ايوا صراحة البنات تهاوشت انا اختي على تقضيه السفوف، باقا اختي ما تقديت حتى حاجة، باقا ما تقديتها. المهم اختي داروا فيا اختي الحماس ولكن اختي جنجلان داير اختي 15 درهم، البلدي داير 70 درهم، 15 درهم دايرة اختي قلت لكم 70 درهم حتى ل 75 درهم، بغيت نقول لكم 75 درهم قلت لكم 15 درهم. ايوا صافي المهم هنا قلت لكم هادشي جبتو غير من الهري حدايا. جبت هنايا واحد 5 يطرو ديال الزيت، جبت سنيده، جبت البيض، وجبت هاد الانواع هادو اختي ديال البيموات والشكلاط. المهم شوم باش حسب اختي باش نزين بيهم، قلت لكم اختي التزيين راه تالف ليا. ايوا قلت غنقول بسم الله اختي ونخدم، وداك الشيء اختي غادي يجي من الخيال الواسع. ايوا صافي المهم هنا درت هنا البنات، غنبدا هنا نصايب بديل الجينواز، وغندير اختي غير في المقله. شوفوا هاد الشهر ولا اختي ولا هاد الشهرين ولا العالم الله اختي، يعني شحال ديال الوقت باقا اختي غنخدم في المقله. المهم هاد الايام اختي ما كاين غير المقله والكوكوط. صافي اختي هنايا درت واحد جوج ديال البيضات، درت واحد القبيصه ديال الملحة، واحد الكيس ديال ال vanille، وكاس ديال السكر سنيده. كنخلطهم مزيان هكا اختي غير بال fouet هكا ديال اليد، كنخلطهم مزيان حتى تذوب ديك سنيده ويتخدم داك البيض مزيان. صافي كنزيد عليهم واحد الكاس ديال الزيت، كنبقى اختي ندخل داك الزيت بشوية بشوية وكنعاود كنخلط. صافي كيتخلط داك الزيت كنزيدو الحليب، الحليب تا هو البنات درت كاس ديال الحليب. صافي غير كنمزج داكشي كامل. صافي كندير هنايا واحد كاس ونص ديال الدقيق ديال ال force، هنا غربلتو ضروري ما نغربلوه، وغنزيد عليه هنا 3 ديال الساشيات ديال الكاكاو، وغادا نزيد واحد جوج ديال الخمارات. صافي هادشي كامل اختي غنغربلو. يمكن لكم بنات هاد الدقيق وهاد الخمارات والكاكاو تغربلوه جوج مرات حتى لثلاثة المرات، كل ما تغربل. المهم بنات التليفون déchargé، كل ما تغربل كل ما كيجي هكا داك الدقيق كيتهوى وكيجي خفيف، وحتى الجينواز ديالكم يجيكم زوين. صافي هنايا البنات خلطت اختي المكونات كاملة، وكيبان ليا الخليط انه هنا خفيف. صافي زدت هنايا واحد المعلقة ديال الدقيق. شوفوا راه دائما انا كنقول لكم راه البيض هو اللي كيتحكم في سميتو في القوام، او اللي كيتحكم في المقدار ديال الدقيق. صافي هنايا البنات داك الخليط البنات من بعد ما خلطته جاتني الضحكة. المهم كنقسمو اختي هنايا على 3 ديال الزلايف، ونحاول انني اختي ناخذهم هكا يعني قياس واحد باش تجينا ديك الطبقة ديال الجينواز او بديل الجينواز تجينا في مستوى واحد. صافي انا خديت واحد المقله ديال الكريب اولا ديال البغرير. صافي هنا دهنتها بشوية ديال الزبدة. المهم دهنت اختي بالزبده مزيان، يمكن لكم دهنوها غير بالزيت ماشي ضروري الزبدة، يمكن لكم ديروا غير الزيت يعني دهنوها غير بالزيت، حيت اصلا المقله ديال الكريب اولا ديال البغرير ما كيكونوش يلصقوا. صافي هنا غادا بالنسبة للبوطه البنات غادا نمهل عليها البوطه، ومن الاحسن ديروا ديك الحديدة اللي كنديروا تحت الطاجين، انا عاد تفكرتها ودرتها في الاخير. ديروا ديك الحديدة وغطيو عليها، ولا كان الغطا ديالكم فيه داك الثقب ديروا ليه داك العود كما درت لي انا. وانا راه غلفتو البنات بداك الورق ديال المطبخ باش ديك النفس ما تخرجش وكطيب معنا اختي الجينواز. شوفوا معايا البنات هنا راه طابت، هنا راه تقريبا خدات لي انا البنات واحد 16 دقيقة في الاول وصافي. ولكن الاخرين اللي كندير المرة الثانية والثالثة ما كياخذوش معنا الوقت بزاف حيت المقله كتكون سخنات. صافي هنا البنات غير الشختي نشفات من الوجه، صافي قلبتها على الجهة الاخرى وخليتها غير واحد شوية هكانيه خدات العافية واحد شوية من التحت. صافي وكنحيدها. هنا المرة الثانية البنات راني مسحت المقله ودهنتها بالزيت، يعني شوفوا انا خدمت كلشي بالزبده، غير انا هنا بغيت نوريكم انكم واخا دهنوها بالزيت راه ما غاداش تلصق ليكم. صافي دهنت اختي هكانيه بالزيت وصافي، وغادا نرجع اختي للبوطه وحتى هي نفس الشيء نسد عليها اختي حتى نطيبهم اختي كاملين. ايوا صافي هنا اختي راك طيبتهم. شوفوا هذا البنات راه نهار الاخر، يعني طيبتهم انا اختي في الليل وخليتهم، ونهار الاخر عاد غنمونطيهم. انا صراحة كنت ناوية اختي نمونطيهم في الليل ولكن عييت، وهنا حتى جيت بنات، راني خرجت اختي نهار الخميس في الصباح، وحتى جيت البنات، جيت البنات حتى ل 11 وقضيت شي حوايج اخرين، وعاد هنايا بديت اختي كنمونطي، حيت قرب الوقت اختي باش يمشيو داخلين مع 2:30، خاصني نصايب ليهم الحلوة هكا اختي باش يديوها معاهم يحتفلوا بها. شوفوا البنات قلت لكم اختي الجينواز اختي كيفاش كتجي اختي خفيفة وكتجي كلها قياس واحد. صافي هنا غندوز اختي باش غادي نحضروا الكريمة. عندي تما البنات واحد 2 كيسان ديال الحليب وجوج اكياس ديال mousse chocolat. بالنسبة للحليب خاصو يكون بارد باش تا اختي تطلع معكم ديك la mousse. وحتى الكريمة البنات حتى هي ديروها في اولا la mousse chocolat حتى هي ديروها في فريك ولا في الثلاجة تكون باردة. شوفوا البنات انا من بعد اختي ما طلعت الكريمة وطلعات، زدت هنا واحد المعلقة ديال الشوكولاط ديال الدهن، ولكن اختي ما كنتش مخدمه الكاميرا ما تصوراتش ليا. المهم انا رقدتها لكم دابا هنايا. راني من بعد ما طلعت الكريمة زدت واحد المعلقة ديال الشوكولاط ديال الدهن. هذيك المعلقة البنات اولا كتعطي مذاق زوين للكريمه، وثانيا كتخلي الكريمة ديالكم كتبقى واقفة ومتماسكه البنات. صافي هنايا غادا ناخذ اختي الجينواز ديالي، والبنات راني كتصايبت ال sirop، ودا غنقول لكم البنات شنو درت في ال sirop. لكن هنا غادا نوجد اختي الطبقة اللي كتكون هكا croustillant، غندير فيها هنايا البنات واحد درت هكا شوية ديال الكركاع، غير شوية حتى هو اللي كان عندي وصافي. وهذاك اللوز اللي كنت جبت البنات اللي كتوريتكم حمرته، وجبت شوية ديال ال feuilletine. صافي درت غير شوية شوية، ولكن صراحة درت كمية هنا. هذا البنات راه بقى ليا راه شاط ليا. خدمت البنات، خدمت جوج ديال الكيكات فهمتوا. خدمت واحدة عطيتها لولاد داوها معاهم، وواحدة خلينا لينا هكانيا للدار. صافي هنا البنات ال sirop كتخدمت هنا، درت واحد كاس ديال الماء مع نص كاس ديال السكر، وكنخليوه البنات كيغلى. صافي حتى كيشوف هنا راه ال sirop بنات راه عاقد، دابا تشوفوه معايا. صافي هنايا غندوز اختي ناخذ الكريمة غنديرها في ال poche. وهنا غادا نقول لكم ماشي ضروري من هاد الادوات كاملة اللي شفتوا، حيت هاد الحلوة هادي ما غتحتاجش هادشي كامل. مازال ال cercle كيعجبني نخدم به، اما ال poche راه خدمت به غير في الاول صافي قلقني البنات وحيدته. انا امتى كنحتاج ال poche يكون عندي ضروري؟ هو ملي كنبغي نزين به، ندير دوك الوريدات من الفوق ولا مع الجناب، تما البنات فين كنحتاج ال poche. اما هنايا راه ما غاداش نحتاج ال poche، يعني كتحتاجوا غير شي حاجة تحطوا عليها ال génoise، ال cercle تا هو ما تحتاجوش، يعني غير شي حاجة تحطوا عليها الجينواز مثلا طبيسيل ولا هذا ولا بلاطو. صافي وكتبداو تخدموا اختي غير بالمعلقه، صافي راه غتخدموا هاد الحلوة هادي. المهم ما كتحتاجش هادشي كامل اللي شفتو دابا. صافي هنا خديت اختي الجينواز، سقيتها بال sirop وصافي. هنا كيما شفتوا معايا راني حيدت هنايا ال poche وبديت خدامه غير بالمعلقه. صافي غير بالمعلقه اختي غادا نعمر، يعني غندير هنايا الكريمة، غنحاول هكا انني اختي نقادها ونسرحها وتجيني هكا متساوية، ماشي جهة طالعه وجهه هابطة. هنا داك الطبقة ديال المقرمشه هي اختي زدناه هنايا. ما عرفتش البنات واش شرحت لكم اختي، درنا على الشوكولاط دايب وحركنا داكشي، والله البنات ما عرفت. والله الا البنات حبست اختي المونتاج ورجعت لقيت راسي كنت داويه معاكم على هاد الطبقة المقرمشه اختي ونسيت. المهم كتاخذوا قلت لكم شوية ديال الكركاع وشوية ديال اللوز concassé يكون محمر، وداك الكركاع تا هو كنكونوا اختي مصهدينه في الفران، انا صهدته غير في المقله. صافي وكناخذوا ال feuilletine وكنديروا عليهم الشوكولاط هكا مذوب. صافي هنا كنكونوا اختي وجدنا اولا حضرنا ديك الطبقة المقرمشه. كاينه طريقه اخرى المهم كدير بالحليب، المهم مرة اخرى ان شاء الله ونشاركها معاكم ان شاء الله الا كتاب. ايوا صافي هنا من بعد اختي ما درت الكريمة اللي كنت وريتكم في المرة الاولى، درت عليها ديك الطبقة المقرمشه، عاود زدنا الجينواز اولا الكيك ديالنا وحتى هو البنات سقيناه، وعاود هنايا ضفت الكريمة. صافي هنا غنعاود اختي نضيف ديك الطبقة المقرمشه. البنات انا كتعجبني شي حاجة تكون فوق الكريمة، سواء هاد الطبقة المقرمشه سواء dessert اولا غير طريفات ديال الكركاع بوحدهم حتى هما اختي راه كيجيو زوينين. صافي هنا غندير اختي الطبقة الاخيرة. المهم كل حلوة غندير فيها هكا 3 ديال الجينواز. صافي هنايا غادا نخدم اولا غادا étaler هنايا هاد الكريمة هادي. شوفوا البنات الكريمة اختي راه متماسكة، راه ما كتسيح ما حتى حاجة، يعني كتجي زوينة وكتجيش البنات حتى حلوة. يعني واخا درنا ديك الطبقة المقرمشه هكا فيها الشكلاط، لا راه ما كتجيش حلوة نهائيا وما كتقهمكمش هاد الحلوة هادي. ايوا صافي هنا اختي من حاولت انني نقاد هكانيه ديك الكريمة هكانيه من الفوق، ودزت هنايا الجوانب تا هما غادا ن étaler هم هكانيه مزيان ونقادهم. صافي باش يجيني الشكل ديالها اختي زوين. شوف المهم انا اختي راه ماشي درت لها شي finition. صافي هنا كان في بالي اختي واحد الزين قلت غادا نديرو. المهم خديت هاد اللعيبة هذه كتكون هكا مسنة، بديت كندير فيها هكا من الجناب، وخديت شوية ديال الشكلاط اللي كان بقى ليا قبيلة، زدت عليه اختي واحد شوية ديال الكريمة، ولكن بصراحة ملي زدت عليه الكريمة بحال تحبب وما بقاش عجبني. صافي درت اختي غير هاد جوج دميعات وحبست. صافي حبست، ما عجبنيش الشكل ديالو، ما فيش داك ال brillant اللي بغيت وداك المهم داكشي اللي كنت دايرة في بالي، المهم ما صدقش. صافي هنايا اختي حبس صافي، وقررت انني اختي نبدل التزيين. صافي هنايا خديت البنات غير دانيت ديال الشوكولاط، درتو هكانيا عاود ايطاليت هكانيا الوجه وايطاليت الجناب. وبالنسبة للجناب البنات راني زينتهم هنا هكانيا بال feuilletine. صافي وهنايا خديت اختي اوريو، درت هنايا واحد 4 الحبات ديال اوريو، هنا خديت ال framboise التوت. المهم التزيين اختي كيبقى على حسب الاختيار. المهم انا حاولت اختي نبدع وصافي. دوك les biscuits هما اختي اللي خديتهم ما درت ليهم هكانيا هاد الشكل هذا. وهنا كانوا عندي واحد الحبيبات هكانيا ديال السكر. المهم حتى التزيين كيتباع اختي عند العطاره هكانيا بحال السكر هكانيا الصفر، حتى هو درتو هكانيا من الفوق، ولكن عطا اختي واحد الديكور زوين. ايوا اختي الحاجة اللي ما عجبتنيش وزدت في الاخير هو هاد الورد الملون، جاني بحال جات مشارجيه شوية. المهم اختي قولوا لي نتوما بعدا اختي كي جاتكم. هي بصراحة شكلها زوين، غير داك اللي درت ما عرفتش هاد الورد هذا الملون هو اللي اختي اللي ما عجبنيش. ايوا صافي هنا اختي راه الكيكه اختي كانت واجدة، وهي صراحة اختي خاص اختي تدخل الثلاجة تبرد شوية، ولكن انا صافي غير صايبتها اختي درتها هكانيا في الكرتونه باش نهبطوا اختي ان شاء الله اختي للمدرسة اولا الروض. ايوا صافي هنا اختي وجدت ليهم حويجاتهم صافي باش غادا نلبسهم اختي. نور لبست غير هاد الكسيوه اختي، ما بغيتش نلبسها la robe، كاين بنات البرد ما بغيتش اختي نلبسهم la robe. صافي وزكريا لبستو هاد القويمجه هادي ديال الكاشمير سخونة شوية صافي وداك السريويل. المهم هادشي اختي اللي لبستهم. ايوا صافي هنايا اختي كانوا لبسوا، درت نور اختي ديك ال bande جديدة مع داك الفلاي اللي خديت ليها. المهم حاولت ناخذ اختي ال rose باش نهرس داك ال gris اللي لابسه. ايوا صافي هنا راه كانت كتوري زكريا كيفاش يدير صباعو هكا، فهمتي، باش يتصور يدير هكا يا اختي pose. وهنا كي كانوا كيسمعوا اختي الوليدات جايين كيقول ماما وسربي خلاص راهم زعما دخلوا، حيت هنا كانت بدات الحفلة. ايوا صافي هنا اختي درت لهم غير واحد التصويره هكا تذكارية. ايوا صافي هبطت اختي هكا يا اختي، شوف اختي كل واحد اختي وشنو جايب. المهم حلوتي اختي هنا كانت باقا ما تحطاتش. ايوا صافي اختي هنا عطله سعيدة للجميع، وكنقول لكم حتى انا اختي عطله سعيدة للجميع. المهم دارت لهم اختي حفلة زوينة، شكرا للاستاذه زينب وشكرا للاستاذه خديجة، داروا لهم اختي داكشي زوين، جابوا ليهم clown. وكاينين صراحة بنات تصايورات زوينين، ولكن فيهم وليدات ديال وليدات الناس هكا اختي ما نقدرش نحطهم في اليوتيوب. ايوا صافي المهم هنا اختي مشاو الحفلة وجاو وجابوا اختي النتائج، وجابوا حتى حقهم اختي اللي ما كلاوش داكشي اللي بقى ليه مشاط حتى هو جابوه. وجابوا قلت لكم هنا اختي النتائج ديال الدورة الاولى. شوف اختي عجبني ال design اللي حاطه ليهم الاستاذة ديالهم هنايا، هاد ال design اللي دارت ليهم اختي في الملف زوين، خدمت ليهم هكانيه بهاد ورق forme وهادشي. المهم داكشي اختي زوين. وهنا كانوا النتائج ديال زكريا والنتائج ديال نور، ودايره ليهم تبارك الله اللوينات، يعني على حسب الولد بوحدو والبنت بوحدو. المهم داكشي اختي زوين. ايوا صافي هنا البنات راني فاش كانوا وليداتي اختي في الروض، وجدت اختي فطوري حتى هاد النهار كنت صايمه فيه، وجدت اختي فطوري وعاد نط هنا اختي تا بحق قلت لكم تا جاو وليداتي، عاد نط هنايا اختي نمونطي الحلوة الثانية. ما شاركتش معكم اختي المونتاج حيت نفس الشيء اللي درت في الاولى هو اللي درته في الثانية، هنا فقط بدلت اختي غير الديكور او التزيين. وانتم اختي حكموا قولوا لي اما احسن اختي التزيين ديال الاولى ولا ديال الثانية، حيت نعمه بنتي اختي تلفات، مرة كتقول لي الاولى مرة كتقول لي الثانية. وهنا اختي راه باقا ما بردات ما والو، غادي نقطعها معاكم. بما انها اختي باقا ما برداتش داك الفرتيت ديال الكيك يعني هبط على الكريمة، هي خاصها تدخل الثلاجة على الاقل اختي واحد 3 السوايع 4 السوايع، ولا باتت اختي كان احسن. انك تعجبني حلوة la crème اختي انها تبات، كتجي زوينة وكتجي اختي كتذوب في الفم. ولكن انا بحكم انه اختي هنا كان قريب المغرب، يعني باقي المغرب، المهم كانت تقريبا شي 6 هنايا. صافي قلت نقطعها معكم، غيزيد يظلام الحال ما غادي يبقى يبان والو. صافي وقطعتها معكم اختي. قلت لكم داك الفرتيت ديال الكيك هبط على الكريمة، ولكن بصراحة كان خاصها غير تبرد صافي. المهم اختي جات زوينة ياك.